تسمعون الاصوات؟ تخيلوا معاي، هذه القبيلة يقولون ان اصولهم عراقية، اسم القبيلة ايراكو، لغتها الايراكويه. ايراكو، يقولون احنا عراقيين. قلت له شنو بقالكم من العراق؟ يعني بقالكم شيء من العراق؟ بقى عادات، تقاليد، اي شيء؟ قال لا، انتهى كل هذا، فقط عندنا انتماء للعراق وعندنا بعض الكلمات، حضارتهم اندثرت. حليلو.